هدايا اليوم. نعم، هذا اوه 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 أوه. هذا برنوس. كل واحد فيكم قدم خطوه. برنوس بمعنى الكلمه. بارك الله، جزاء. هدايا، نعم، هدايا نهديه لك لان اليوم عيد تاع الوطن. بارك الله القطري. فيك، الله. وهادو كاع من عندي ومن عند الشعب الجزائري كاع هذا. الشعب الجزائري على راسي. والله شكرا كثير، شكرا. يعني تقريبا البشت، لا مش بشت. زي ما لبست. بس إيه. هاك. الله. هذا. يا سلام. برنوسه. والله. روعة هذا. والله شرفتوني فيه. هذا روعه هذا. والله البسها فوق راسي كذا ولا؟ هاك. كذا، قول لي، خلنا علمني كيف البسها. هكذا يا هذه كي يكون البرد. اللي فوق راسي، صح؟ نعم. هذا برد، هذا برد. كي يكون البرد يكون. لكن بدونك يسوي كذا، صح؟ هاك يضرب بها غير هذا.